السلام عليكم جماعة، واش راكم؟ ça va؟ الحمد لله. est-ce que المارياتشي ولا لا؟ لا، ça fait longtemps، عندها بزاف ما درناش هكذايا، شغل هكذا، شغل petit vlog. Mais le vlog هذايا شغل c'est juste une annonce. راح نواسي FAQ، ça veut dire questions réponses. كيفاش هاد المرة نواسيها في يوتيوب؟ كنت نواسي ال FAQ هدايا، نحط une annonce في فيسبوك، يبعثوا لي les questions تاعهم لتما. دوكا بزاف اللي يتبعوني في يوتيوب ما ماشي متبعينيش في فيسبوك، donc ما يقدروش يطرحوا الاسئلة تاعهم، والاسئلة هذه تتعاود. Donc le FAQ هدايا نواسو غير في يوتيوب، يعني تحت هاد la vidéo تحطوا لي les questions تاعكم، والعشرة الاولين اللي عندهم pouce bleu ولا les pouces بزاف، العشرة الاولين les questions هذوما نديهم ونريبوندي عليهم. OK، normalement واضح. ماشي في الفيسبوك ياك، واللي يكتب لي les questions في فيسبوك ça veut dire يا بوقوقو ماشي la vidéo حتى la fin ياك. هذه هي وهذا هو خاوتي، توحشتكم بزاف بزاف، واطرحوا لنا الاسئلة تاعكم باش كي تجيكم الاجوبة بزاف بزاف، كاين بزاف مواضيع ياك. ايا ايا، السلام عليكم.